السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيفكم حبايبي؟ إن شاء الله أنكم بخير. بعد غياب سنين طويلة إن شاء الله رجعت لكم ورجعة قوية. إخواتي، إجاني كثير بالتعليقات إنه الرابط ما عم يشتغل ولا وطريقة الشحن ما عم تزبط معنا وهيك عن طريق ال Bigo Live، يعني شحن تطبيق ال Bigo Live. تمام، اليوم جبت لكم شرح جديد او رابط جديد لانه هداك الرابط سكر. تمام، اخواتي، وان شاء الله تكونوا استفدتوا يعني كثير من الشروحات اللي عم نزلها. وقبل بداية الفيديو بتمنى الضغط على زر ال like والاشتراك بالقناة ليصلكم كل جديد. لنبلش بالشرح اخواتي. اول شغلة نتجه على Bigo Live. تمام، هاي ال Bigo Live. تمام اخواتي، بنفوت نبلش معكم خطوة خطوة. بنفوت على الصورة، بنضغط على الصورة بيطلع لنا هذا الشيء. شو بنسوي؟ بنضغط على ال ID، نكبس على ال ID وبنروح على الرابط يلي بدي احطه بالوصف، يا اما اذا حدا بده يشحن لكم انتم بتبعتوا له الطريقة من شان يشحن لكم اياها وبكل سهولة. عرفتوا؟ رح احط لكم الرابط اسفل الفيديو، هذا الرابط نفرجيكم شلون. اخواتي بتسجلوا نظامي كانه عم تسجلوا بحسابكم نظامي. تمام، بس شو هلا بقول لكم جوا رح سجل. ايه اخواتي، هلا بعد ما سجلنا دخول بفوتكم على هاي الصفحة. تمام، حدا بده يشحن لكم وانتم ما بتوثقوا فيه، انا بس بدي يشحن لكم عن طريق ال ID. تمام، شو بتسووا؟ بتخلوه يسجل معلوماته بالبداية مثل ما قلت لكم، بيسجل كانه عم يفوت نظامي على Bigo Live. تمام، ومن هون من هاي داخل هذا التطبيق او داخل هذا الموقع. تمام، شو بسوي؟ بيحط تبديل المعرف وبيحط معرف من عنده. تمام، بدنا نبحث عن اي معرف من اصدقائي مثلا، نعمل بحث بيطلع لنا هذا، نعمل okay. تمام، بيطلع لنا هيك. شو بنسوي هلا؟ بعدين بنقول له بنعمل ارسال. بس عملنا ارسال هيك بيوصلوا للمعرف رمز وبدخل هون رمز. يعني الامور سهلة، بس شو صارت انه بدك تفوت على حسابك وبعدين من حسابك بتصير تشحن لمين ما بدك، لاي معرف بدك اياه. مثلا نجرب معرف ثاني، ثواني شوي، نفوت على معرف ثاني على اي حساب، اي حساب لا على التعيين. بنفوت على هيك، ننسخ ال ID، بنروح لهون، بنروح لهون نعمل تبديل الحساب. احفظها شو اسم الحساب اللي طلعناه، ليكو ابو مراد، على شو هون اسمه ابو مراد. بنعمل هيك، بنعمل بنضغط على الدائرة. تمام، ليكو هذا يعني بدون رمز كمان بيزبط، هو عامله لحسابه انه بدون رمز. تمام، بدنا نجرب حساب غيره. مثلا هذا الحساب نعمل له نسخ، تبديل، نعمل لصق، بيطلع لنا هذا الحساب. نعمل هيك، يعني ليكو حتى اخواتي يعني صار الموضوع سهل، يعني بدون ما يرسل رسالة انه بده الرمز او بدون شيء، عرفتوا؟ ايه، ومن هلا بنعمل له هيك انه شحن عن طريق ال Horizon Gold. تمام، بتحطوا هون الرقم التسلسلي مثل ما علمتكم الفيديو الماضي، وهون بتحطوا رمز البطاقة وبتعملوا له استيراد القسيمة. تمام، وفي عن طريق ال Visa card وفي عن طريق الماستر كارد، في كتير طرق شحن. بس يعني انا حبيت اوضح لكم انه لساته الموقع شغال، بس غيروا الرابط. انا هذا الرابط ان شاء الله راح احط لكم اياه بالوصف، واي سؤال واي استفسار بدكم اياه راح احط لكم رابط group الواتساب، او بدي احط لكم رقم الواتساب بالوصف، ولعيونكم اي شيء بدكم اياه انا جاهز. ومثل ما حكينا اول فيديو، اذا عجبكم الشرح لا تنسوا الضغط على زر ال like والاشتراك بالقناة ليصلكم كل جديد، وشكرا على المتابعة. السلام عليكم ورحمة الله.